يا صباح النور، صباح الخير على الفنات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ميماتي، بواتي، خوتي وخواتاتي، كاع المشاهدين، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. ايوا اش بغيت نقول لكم اخوتي وخواتاتي، دابا اليوم زعما راني repos يا حسرة. ايوا ما كاين repos، ما كاين راحه، وحق الله العلي العظيم. زعما يا ربي تشوف من الحال كاع اللي هز المسؤولية ولا اللي هز المسؤوليه، يا ربي تعاونكم، ربي يعاوننا جميعا يا ربي. دعيو معايا وراني كندعي معكم من القلب. شوفوا هاد الشيء راه خرجت مشيت جبت الحوت. ايوا قبل ما نبدا الحوت يا البنات، قبل ما نبدا الحوت، راني دابا جيت تكيت، ساليت شغلي وقاديت هاد النهار وجيت بالليل يلا بغيت نرتاح، جاتني هاد الخدمة ديالي ديال المونتاج. قبلوا عليا، الله يرحم بها الوالدين، الله يسعدكم يا ربي والله ييسر اموركم جميعا. المهم البنات راه قلت لكم ما كاينه راحه، ملي ساليت كاع هاد الروينه وكل شيء وضليت في الكوزينه، هذا زعما راه ال repos ديالي. جيت اخوتي لقيت هادوك المواعن ضاربين تلاش، حتى ما بقى عندهم باش يقضيو، وجيت انايا باش نحيد ليهم هذاك الشيء باش يعاودوا تاني يلقاو باش يقضيو. تقول يا خوتي ديال السيمانة اللي حط شي ماعون ما باقيش كيتلفت فيه، والله العظيم زعما راه حسن عواننا حنا الميمات، غنساعدو مع الوليدات وصافي، الله يهديهم. المهم والبرد، البرد انا نقولوا البرد، البرد يلا عليهم هما، حنا لا. انا نتوما شفتوا راه كنسخن الماء وكنديرو هو وهكا ونغسل الماعن، ما عنديش مشكل. المهم البنات فقت بكري، نضت طيبت لهم الحريره وطيبت لهم فطير وكل شيء، وخرجت مشيت تقديت وديت واحد، اش بغيت نقول لكم، ديال الرياض، واحد النحاسه ديت حتى هي اللحم. ايوا قلت بالك نشري معايا الحوت ونرجع، كانت عندي الخضرة في الثلاجة. ايوا دزت باش نغسل هاد المعينات الخوت، كنغسل ونقول ما غسلت، الكاس ما يشبه الخوه، الطبسيل ما يشبه الخوه. جملوا وقولوا على خير، احنا زعما راه قادين الغراض حتى يكمل عندنا هاد البني، وديك الساعة ان شاء الله نشوفوا لهاد المعينات الحل. ما عندنا لا فين يكونوا، لا ماريويات، لا حتى شي حاجة، داك الشيء خليوها على الله حتى ندخلوا لهاديك الكوزينة وغادي نبدا ن partager معكم اش بغينا نديرو فيها حتى هي وكي غادي نديرو الحرير. تا يا البنات راه حنا صابرين، الحمد لله والشكر لله على كل حال، اللهم لك الحمد. جملوا وقولوا على خير، لقينا بدا فين مخشيين انا ووليداتي، اللهم لك الحمد، الله يكثر خير والديا. ما كراني ما عرفت كاع كي تنقولوا لها، ما بغيت نقولها كرا روينتي ما جمعوهاش راوط نقولوا لها هكا. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. اختكم راه كتدابز بجلابيتي يا خوتي، داخله المعمعة كي دخلت من الزنقة رجعت معكم البنات، تلاحيت. ها انتم حباباتي وحبابي، ها انتم شوفوا شحال تبارك الله وصلت على النبي ديال السيمانة. هذا ما كان. شوفوا ها انتم غسلت لابابويات مزيان، وهذه راه 2 كيلو ديال هذاك السردين الصغيور لنشوبه، لنشوبه. غادي راه صاوبوا لي هذاك مول الحوت، وهنايا ال shrimp كما وريتكم في الاول، وهذا غادي نصبيه اليوم، غنغسلو ونصبيه. هذه هي واحد الحوته صغيرة والله ما عرفتش تيقولوا ليها، غادي نصبيه اليوم ان شاء الله واحد الطويجين للدراري. وقبل ما نبدا غادي ندير واحد البريري تاع اتاي للفطور. ها انتم بسم الله الرحمن الرحيم، درت فيه كلشي، غنردو يتشحر. وهاني مع الكوزينة احبابي، هاني نفطر الدراري هما الاولين، عاد نبدا نصب الطاجين ونخرج. البنات بغيت نخرج نجيب واحد ديك ديال السقاية ديال الرياض ديال النحاس، تهرست لها واحد الوريقه وديتها هنايا للخميس، ديتها باش تلحم، قال لي 20 درهم، عطيتها ليه، قلت ليه هي لحمها ليا. المهم غادي قال لي واحد الساعة ورجعي، غادي نرجع نجيبها ان شاء الله. ما نخرج حتى غنصب الطويجين، غادي نرجع نجيبها. وما عرفتش كنت بغيت ندير يا البنات، ما عرفتش. قلت لكم يا ربي السلامة والعافيه، وحق الله العظيم الا العقل ما بقاش فيه. المهم انا غادي نصد وجهي نردو على عافية مهيله ونمشي نجيب داكشي اللي بغيت نجيب. وهانتوما مع الفيديو، ما تنساونيش من اللايكات وال partage. الله يحفظكم، الله يكثر خيركم، راه ناسيني منه واخا تنقول عليكم. عرفتي شحال تلقى من واحد مفرج وتيدوز مرور الكرام ما فاهمه والو. المهم خليو الهضرة كثيره، ما كاين لاش كاع نبقى انا. شوفوا فيديوهاتي غنبقى فيهم هكا نقيين، ما غندير فيهم حتى شي حاجة اللي هي خارجه القانون ولا داكشي اللي باش كيطلعوا الناس وداكشي. ونهار الله سبحانه وتعالى يحب ليا شي حاجة راه غتجي حتى لعندي، ما فيها خير. هاني معاكم كما تنقول لكم ديما. وهانتوما مع الفيديو الحباب، ما نكثرش عليكم، وراه حالتي توريكم. هانتوما شوفوا الحباب، ها وحق الله العظيم مع ال repos هادشي اللي كاين. لا اله الا الله، الله يلطف بينا وصافي. ايوا صافي اخوتي، عاود رجعت تاني للشويريجه. شديت هذاك الطويجين وصلتو يا البنات. اش بغيت نقول لكم، عرفتوا مع الروينه ديال البني والغبابر وداك الشيء راه كلشي مكرفص. هي جملوا وقولوا على خير، الحمد لله على كل حال، اللهم ليك الحمد. المهم البنات، شديت هذاك الحوت فرقت، درت هذا فلاطه، درت داك السردين الصغير فلاطه، وهذاك الحوت اللي غنطيب اليوم، والاخر حتى هو الشران عزلته حتى هو على حسب ان شاء الله نديرو غدا نقلي ليهم. المهم البنات توصلت هذاك الشيء مزيان، شوفوا كنقي ليه داك العظام ديالو، كنقيهم باش كندخل فيهم التبزيره ديالهم. هانتوما كما كتشوفوا تنغسلو مزيان. المهم نتوما مع الفيديو ان شاء الله ونوريكم هذيك التشرميله اللي غادي ندير فيه. عرفتي راه تيجي واعر. وبالنسبة لهاد السردين الصغير كنغسلو مزيان بالماء، عرفتي دوك القشور مع بغيت نديرو كفته، عرفتو الا بغيت ديرو الحوت كفته راه خصكم تغسلوه مزيان. انا كنغسلو وكنرد البال نبجو، عرفتو مع صغيور وداكشي مسكين كنحن فيه. ايوا شوف بس ما كنشوفوا الماء ديالو. ايوا شوفوا حنا ماشي في بلاد البحر، ما عندناش اخوتي الحوت طري تيجيبوا الناس من الثلاج داكشي، حنا قاضيين الغرض وصافي، قولوا تناكلوا الحوت الحمد لله. والمهم عرفتي شحال من تشليله وتشليله والو يا البنات. في الاخر عاوتاني كنقيه بيديا، تنحيد ليه هذاك دوك القشور ديالو، ديك سميتها كي تقولوا ليها ماشي الجلدات، خليته بالجلده. واحد الحاجة كتكون عنده في الظهر دايرة بحال مشوكه، حتى هي كنحيدها. عاد ديك الساعة كنطحنو، وراه التشليله وخت التشليله. وهانتوما كيما كتشوفوا، لا تقولوا لي راه كثرت ليه الماء اخوتي، راه كنغسل انا هذا، ما نكذب عليك، داك اللي تنبغي نديرو كفته كنغسلو، وكثرت عليكم الهضرة. المهم شوفوا يا خوتي كي ولا، قبلوا عليا. شوف شوف شوف. المهم شوف الحوت كامل. بغيتو تقولوا لي هذا راه زعما غرقته بالماء ولا شي حاجة، هذا الرقيق كيكون فيه هذوك القشور، داكشي علاش غسلته مزيان. وباقي بغيت نعاود دابا ندوز عليه هكا يديا ونبدا نحط في هاد الشبكة هادي. هذا كما قلت لكم بغيت نديرو كفته، وماشي اليوم ان شاء الله، بحال تقولوا زعما هي كنوجد باش ملي كنكون خدامه الدراري كيلقاو باش يقديو، فهمتوا؟ بغيت نديرو لهم كفته ويديروا هكا مطيشه في الطاجين ويديروا عليه فليفله وهكا وطويجين ديال كفته الحوت تيجي واعر. ولا كنت جالسة شي نهار ولا جيت بكري مثلا، لا نديرو لهم الراس. هذا اللي غادي نديرو اليوم ها هو ان شاء الله. قشرت البنات بطاطا، ها هي شريتها اليوم ب60 ريال، ما عرفتش واش قلتها لكم ولا لا. الفلفله كاينه في الفريغو مقرضه هكا طريفات صغار باش ما تخسرش، صفراء وحمراء وخضراء. غادي هنا نرشها هكا وغندير خيزويه صافي ودنجاله. المطيشه باقي ما غسلتهاش. المهم البنات انا غادي نصاوب الطاجين ان شاء الله ونشارك معكم la sauce ديالو، راه نتوما عارفين واش تقول. غير هو يا البنات راه كيجي بنين ما كيسخاوش به. المعدنوس مغسول هنايا والقزبور، ولكن باقي ما قربتوش، غنقربو ان شاء الله حتى هو وغنرجعو مع بعضياتنا. وبالنسبة للتشرميله البنات، شوفوا راه ما كايناش شي وحده مغربية. انا. اللي ما كتعرفش دير التشرميله تاع الحوت. هي المهم انا غنعاود ندير معكم الاعادة بحكم انني دايرة اليوم الطويجين لولادي، اليوم العطلة ديالي ودايره الطويجين ديالي. شوفوا يا فدوى والله القسم تنوض لك. عرفتي هاد بنتي راه برزطاتني في المونتاج وحق الله العظيم، كدير لي الشغب. المهم البنات قلت لكم بالنسبة للتشرميله راه درت فيها الحامض اللي هو اهم عنصر بالنسبة للحوت ديالنا في مراكش اخوتي، باش كنطقنوه وكنصرعوه، لان ما عندناش كما قلت لكم اسميتو ما عندناش الحوت طري، فهمتوا؟ يعني الحامض كيولي بحال واخده الحوت طري، فهمتوني كيفاش؟ الا بغيت تخدمي الحوت الحامض. المهم البنات درت الحامض العصير ديالو واللب ديالو حتى هو درتو في هاد التشرميله. درت التحميره، سكنجبير، الخرقوم، شوية الكمون وواحد القريصه البزار، ودرت الثومه حكيتها مع القزبر والمعدنوس، دقيتها مع القزبر والمعدنوس باش تطلق هذيك سميتها ديالها. المهم البنات هاد التشرميله راه كتجي رائعة، وكنشد الحوت وكنديرو تندخل فيه هذيك التشرميله كما شفتوا في الوسط باش كيجي من بعد بنين وزوين، وكنديرو هكا فوق الخضرة حتى كنستف خضرتي وكلشي، عاد كنديرو هكا من فوق الخضرة باش كيبقى صاين، فهمتوا؟ الا طاب الطويجين كيبقى الحوت هكاك صاين من الفوق، كتلقاي ما تهزي فيه، وخاصة الا كان قليل. المهم الحمد لله والشكر لله البنات، اللهم لك الحمد. انا راه كن partager معكم عادي داكشي اللي كندير في دارنا، بلا زواق بلا حتى شي حاجة، ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة. المهم البنات بحكم البني وبحكم اننا مكرفصين راه الكوزينة هي كما جاب الله. المهم قبلوا عليا باش ما عطا الله، الله يسر اموركم والله يخلي لكم وليداتكم والله يحفظ لكم والديكم يا ربي، وكتب عليكم مكاتب الخير، والله ينجحكم في حياتكم يا ربي وتوصلوا لمرادكم. المهم البنات اليوم راه repos، ولكن راه اختكم راه ضلات في الكوزينة كما كتشوفوا. درت الغداء، درت الكفتة بالنسبة لليامات ان شاء الله يا ربي، الله يطول العمر لينا ويبارك فيه يا ربي. بالنسبة ليامات اللي ما كنكونش مع وليداتي كنخلي لهم باش يقضيو في الثلاجة، فهمتوني؟ تنخلي لهم شي حاجة اللي يلقاوها واجدة، حيت عرفتوا المعاكيز كي دايرين معكازين، هذا هو بعد الا ما لقاو الحاجة تيديروا بالناقص، فهمتوا؟ حتى تنجي ولا بحال هكا، الا كانت الوالدة في الدار راه كتكون نايبه عليا، ولا ما كايناش الخوت كما عرفتوا راه جالسة عند اختي مقابله لها البنية، كنكون انايا في مشكل كبير. الله يحفظ لكم والديكم يا ربي. والمهم شوفوا ليا الطويجين كي جا غزال البنات، وزدت عليه واحد الطريفة هكا زوقت بهم ديال الحامض، هو صافي البنات. وهذاك الشرن حتى هو درت ليه تشرميلتو، حطيته في الفريكو. صوبت الكفتة حتى هي وقطعتها على فهمتوا، درتها هكا قسمتها بهذا الشكل، قسمتها باش نخليها لهم على حسب سميتو، حيت البنات راه خديت 2 كيلو ديال داك السردين الصغير. شوفوا البنات، شوف كاع ماشي راقي هذا، ماشي المعلم. ايوا لا واش بغينا نديرو؟ شوفوا البنات، مشيت ديت هذيك النحاسه اللي قلت لكم، النحاس ديال الخصه باش تلحم، طاحت ليها ورقة في هادو. وشوفوا يا البنات كي ولات وتلقات ليا في يديا، غندير لها الحامض ونشوف. والمهم هاني دابا يلاه رجعت، هاني بغيت ندير ليه تشرميلتو. شوفوا البنات الطاجين رديتو ما كاينش الغطا ديال الطاجين، هرسوه، كاين شي حاجة. وجدت هادي وهذا باش نطحنو نديرو كفته، ما بغيت ندير فيه والو، غادي ندير فيه غير القوام والثومه وداك الرز، بغيت نزيد واحد شوية الرز ولكن ماشي دابا تان بغيت نطيبها صافي. بالنسبة للكفته لا وهذاك حتى هو غندير ليه القوام ديالو وكلشي غنخشيه في ال congélateur وصافي البنات. ما كايناش بنقول لكم هانتوما معايا، هذا هو نهاري يا حباباتي وحبابي، والله باقي ما استراحيت. فاش خرجت خديت هذا، عرفتوها البنات، كاوكاو معسل، وهذاك 2 دراهم الطريف. قال لي واش داكشي؟ قلت ليه عزيز عليك الفضوله با؟ قال لي لا انا عزيز عليا هذاك. قلت ليه دابا نعطيك على غادي نفوتك. ايوا صافي البنات هذا هو نهاري. هادشي هانتوما كيما شفتوا كي دوزتو. الماعن باقي ما رديتهمش، وهانتوما ماعن اخرين ها هما ديال لاتاي باش فطروا الدراري، وهادو ها هما تاني تجمعوا. جبت هادي البنات غسلتها نقلي فيها الدنجال. بنت اختي كتبكي. والله يسر اموركم والله يسعدكم. الماكينة الصابون حتى هي درتها خدامه والدنيا مقربله. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نوريكم فين وصلت، فين وصل السطح زعما وداكشي اللي صوبنا في البني. الله يسر اموركم. ها انتم شوفوا البريك باقي تنقلو. ن partager معكم ما حتى حل قبل ما نقول لكم bye bye. هاد الدفاهه هي اللي بينا نديرو السطح، شفتوها، وها الجليج ها هو. المهم هادشي ديال السطح، ماشي حنا بدينا ما خلينا لتحت ما درناش ليه finition، تنديرو السطح حيت السطح البنات كينعسوا فيه الدراري في الصهد، فهمتوا كيفاش؟ ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يعطينا ويعطيكم من فضله واحسانه يا ربي. والى فيديو جديد ان شاء الله.